ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير وبك نستعين يا فتاح ربي زدني علما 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 اللهم يسر اللهم سهل اللهم كمل اللهم عجل اللهم يسر اللهم سهل اللهم كمل اللهم عجل اللهم يسر اللهم سهل اللهم كمل اللهم عجل يا معلم إبراهيم علمني ويا مفهم سليمان فهمني بسم الله سبحان الله ولا إله إلا الله والله أكبر عدد كل حرف كتب ويكتب عبدا عابدين ودهرت ظاهرين وصلى الله تعالى سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سورة الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين